100 كيلو دجاج و200 سمكة مسوي هذا الموكب. عندنا موكب جاي مال هيئة لواء زينب حيدر الفريجي. يا بعد روحي، كله VIP. شوف النظافه، شوف الترتيب. هذا البراد الخاص بالموكب، بسم الله ما شاء الله. هاي صلصه اليوم ومندي. اليوم اليوم صلصه. إيه، اليوم صلصه ومندي وسمك ودجاج. هاي الصلصه ما شاء الله. هو المزيد قلبي. هذا الدجاج مندي. هذا مجهزة ان شاء الله سيد الزوار راح يجي وبعد السمك ان شاء الله. الله يحفظك. كله بدل ابو عبد الله. هنيئا. رواحتنا احنا لابو عبد الله، احنا نعتبر بيت واحد يعني. عائلة واحدة. عائلة واحدة. ما عندنا واحد منا، يعني كله احنا شلون نقول انطرنا بيت واحد، هم كلهم بيت واحد، الحمد لله والشكر. جماعه، حتى بخورهم مميز. شنو هذا البخور؟ مرحم، هذا قلم طوز. شوف هذا الموكب مميز. اي. هذا القلم طوز يطلع ريحه كلش طيبة، والمشايخ يجون يشيلون منه ويحطون قلم طوز على البخور. ما شاء الله، خيرات الحسين، هنيئا لكم. ريوق وغداء وعشاء، واضافه الى الفواكه، المرطبات، اضافه الى الحلويات، المشروبات الغازية. افلح من صلى على محمد وال محمد.